السلام عليكم، معكم عبد الهادي ميزولايت. اليوم رانا في حلقة واحدة أخرى من الحلقات تاع ال projet Euler. Bon، اليوم غادي نحلو problème numéro 8. اطلع. هي ال problème شنو يقول لك؟ يقول لك بلي عندك une chaîne تاع les nombres، خلينا محطوطة كيما هكا، كيما راكم تشوفوا فيها. اي يقول لك كي شغل غادي تحكمها، ايوا ربع أعداد متتالية اللي عندهم أكبر جداء هما هادو 9 9 8 9 5 8 3 2، يعني غادي هذه هي ال résultat 5832 الجداء تاعها. هنا لو كان كاين 9، لو كان كانوا ربع عدد تاع 9 متتالية باينة غادي تعطيك ال résultat قبل شغل، باينة بلي ما كان. لو كان تحوس هنا ما غاديش تلقى ربعة تاع تسعات متتالية. هيا دروك حنا باغي نديرو؟ باغي نحلو هاد ال problème. الحاجة الاولى اللي تديك في راسك bien sûr انا كانسان يعني قبل في راسي هي هاد التنقيزات هادو new line، هادي غابنوك شي نجم تاني غابنك ولا هذا ما يضرب لي في راسي انا بركا غير هاد التنقيز. Bien sûr c'est un truc facile à résoudre. صافي كنشوفو. ايوا بسم الله غادي نبدا. Iostream باينة بلي غادي دير l'impression ب iostream ياك. بعد غادي تسحق بالك chrono، انا ما غاديش ندير chrono donc ما نسحقهاش، غادي ندير string donc نشوفو نسحقوها. Vecteur لا في بلاصة اللي نديرو array standard تاع C وكاع باينة بلي غادي نديرو vecteur. ايوا بالك شاف je sais pas fstream باينة، يعني كيفاش نسيت هادي؟ بسم الله. ايوا نديرو standard ifstream، نعم مشي هنا file، ال file تاعنا سموه normalement problème 008.txt. هذا شافي هذا bon هادو حكمتهم حطيتهم في fichier txt سميته كيما هكا باش غادي نطلعهم بعد. هذا ما كان عندي ثاني، عندي un string اللي نسميه line دوك نفهمكم هذا، وعندي un vecteur اللي يرفد les int غادي نسميهم vec، انا نسميهم غير vec parce que ما جيت بزاف. هنا اش غادي نديرو؟ If غادي نقول لكم هنا كاع شادر، هنا شادر، هنا شوف كي شغل هنا سييت نحل ال fichier هذاك تاعنا d'une façon تاع C++، زعما هو غادي يحل، انا ما على باليش soi-disant، ما على باليش غادي يصرا under the hood زعما. اي fichier تبغي تحله il faut toujours considérer le cas تاع وين la probabilité تاع ما ينحلش. Jamais دير file is open ولا file open وتحسبها بلي toujours غادي ينحل، parce que toujours vérifie ال error code اللي غادي يولي. هنا ما فيريفيتاش بصح au moins في كاع les cas في كاع les autres codes رحت وقلت بلي there was problem opening the file، بالك c'était un problème de permission، بالك c'était un problème نتاع ما اكزيستيش كاع هاد le fichier، بالك it's corrupted و C++ ما ينجمش يفهمها. Donc toujours في هاد le cas ولا toujours ملي تكون تبروغرامي وتبغي تحل حاجة ولا toujours considérer le cas تاع وين ما غاديش نحلك. ايا file is open، ايا اش غادي ندير؟ هادي في le cas تاع وين باغي نحلها while get line file line. شا يدير هادي get line؟ شا غادي تدي ال line، غادي تدي line direct من ال fichier وتحطها لك في string تاعك اللي يسموه line. دروك انا غادي نفوت على كاع الحروف ولا كاع البلايص اللي راهم في هذاك ال string تاعي وندير واحد الحاجة اللي غادي نشوفها line dot length. ايوا if هاد ال fichier البلاصة اللي راني فيها line dot e لا يساوي new line، parce que new line هي اللي تغبنك، هما les valeurs اللي راهم تما الداخل كاع des numéros à part وين يبغي ينقز السطر. Par exemple غادي لو كان نحل لكم ال fichier دروك cat problème لا كي شغل مين يبغي ينقز السطر هذيك new line هي ال problème تاعنا. ايا c'est bon هنايا كيما هكا. اي غادي ندير vec dot push back. Line de i. كاين problème صغير من عندي line de i، على بالكم line de i لو كان نديرها، c'est vrai هو غادي يدخل وغادي انت من تحل من تشوف هذاك ال vecteur غادي تشوف ما غاديش يكون int، هو غادي يكون int، هو بصح ماشي int. غادي نقول لكم علاه، parce que كاين deux représentations تاع les int، يا soit بال ASCII يا soit بال int normal. بال ASCII ما غاديش يكون عندهم ال numéro تاعهم standard كي شغل zéro، مانيش عارف شحال يكون représenté، بصح ما غاديش يكون zéro، mais غادي يكون عنده numéro ASCII في ال char table. اي انا هادي ça me dérange ياك، parce que انا خصني les valeurs نيشان مسقمين. ايش غادي ندير؟ غادي سهله، غادي ندير هكا minus zéro، هكا غادي تعطيك ال valeur نتاعها نيشان بال ASCII، بلا ASCII. دروك اسيدي ال vecteur نتاعي راه معمر ب les valeurs نيشان. غادي نروح نفوت على كيسمو، دروك غادي نروح نفوت على ال vecteur نتاعي، vec.size. تا ما نروحلاش كاع حتى la fin، نروح له moins 13، parce que دوك نفهمكم انا نروح حتى moins 13، نروح حتى ال moins 13، parce que à chaque point غادي نكون فيها غادي نروح 13 points l'avant وندير الضرب نتاعهم كاع، راك شايف؟ ايا ما لو كان سيدي راني في البلاصه ما قبل الاخيره ونجم نروح 13 points l'avant، هي نجم، parce que هذه C++ وهذا ال pointeur، بصح غادي نطيح في garbage values اللي ما عندهم حتى قيمه واللي بشي تاع هذا ال programme. بالك je serai capable de les accéder، بالك je serai pas، بصح في en tout cas les valeurs ما غاديش يكون نيشان. donc نحبس عند moins 13. ايوا دروك غادي ندير numbers equals breadth 13. Bon، غادي نقول لك breadth 13 هادي من جايه؟ او صعب نقول لكم على هادي breadth 13، fonction كتبتها الساعه شغل عاود supprimé ت ملي كنت نحل، parce que بغيت نفكر la solution. ايا هي اللي غادي تحسب لنا ال produit. ايا دروك انا دروك بالك راك معاك l'épisode اللي فات، درت بغيت نحل ال problème، ايا درت long long int، ايا ودرت هكاك شغل ودرت روحي قافز وكاع int val. ايا بالك معاك انا دوك l'épisode، بصح هادي فيها problème، ما باليش كيفاش، بصح هادي فيها problème. شو les valeurs تاعي؟ راني عارفه بلي كاع غادي يكونوا positives. ايا انا علاه ندير long long int ونضيع على ال PC opportunité كبيره في l'espace؟ كي شغل long long int غادي تقسم l'espace ما بين zéro positif و zéro négatif. Donc انا عارف بلي كلش positif، ندير unsigned، parce que هادي تاع ندير long long int ماشي مليحه، غادي تخسر لي l'espace. Bien sûr غادي ندير long، لا، unsigned. هذيك نسيت بالخف، شنو ننسى؟ Long long int product equals 1. ايا for شا غادي ندير هنا؟ غادي bien sûr غادي انا نتعرفها، ما غاديش نفهمها. غادي غير valeur تاع ال pointeur غادي نجبدها ونضربها في ال indirect ولا نضربها في ال valeur نتاع ال product ونبقايا كيما هكا، c'est bon. هاي شو انا هذيك ال val خصني ال pointeur كل خطره نزيد فيه، اي غادي نزيد لها plus plus، هذا مكان باش يروح البلاصه الجايه في ال pointeur. انا ندير little product، c'est bon. اي انا شنو غادي ندير؟ اي bon، غادي يكون normalement عندي ال numéro اللي soi-disant هو ال max باش ما يفوتوش. اي if ما مش كيما، ايوا if numbers أكبر من max، طيب فهمناها، max equals numbers standard cout max نتاعنا standard end line. بصح كي مو بغينا تحسب numbers ما فهمتش نديكلاريهم، مش نديكلاريهم، هيا بركا مزعق. Unsigned long long int numbers 0 max 0. اي راكم تشوفوا العفسه تاع déclarer تعطيه ال valeur initiale ب les parenthèses. هذه لو كان ما نديرش من بعد بلي C++ 11 ولا C plus 14 ما غاديش يعرفها C++، parce que هذه داروها جديده في standard. Donc ديرها في عقله هذه بلي déclaration ب les parenthèses ما كانتش كاينه من قبل. ايا j++ moins standard. Bon، انا toujours نكومبيلي ب 14 probe non cpp. Bon، هنا شنو يقول لك؟ expected unqualified item before كي بدير راني داير وحده زيادة هنايا، which is a very stupid mistake. Number number numbers numbers. اين ال value اللي خرج هنا؟ بدي عقل عليها صايرة ما عقلنا عليها، غو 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 هي عقل عقل شو عقل عقل. راني حل هادي اليوم. Bon، ايوا المهم نتلاقوا في ساعة خير كما تقول جداتي، والله يفرقنا بلا ذنوب.